مرحبا. رجعت لكم live فيديو جديد، يا رب ان شاء الله يكون حيعجبكم. جبت لكم اليوم ازازة perfume عطر، راح نفتحه مع بعض ونشوفه. عطر Kiko Milano Magnetic Attraction Love Scent Mist. كتير حلو شكله صغير. هلا رح نفتحه مع بعض نشوفه. رح نبلش هلا، يلا. راح نحاول نفتحه مع بعض. العطر كتير ريحته كتير طيبة، يعني عن جد وزاكية، شي كتير حلو يعني عن جد، يعني رائع. إن شاء الله إذا بتقتنوا واحد مثله كتير يعني زاكي ريحته، بتجنن. كيكو ميلانو، كتير حلو صغير، يعني فيك تحطيه في الشنطة، حجمه كتير ناعم وصغير ورائع، حلو كتير. هيك بيكون صغير، كتير طيب، هيك كأنه عطر هادي، بيجنن. حلو، العطر بجنن. ما بعرف إيش الصوت بيبين، ما بعرف، ما بظن كتير إنه في عنده صوت هاد. بس ريحته كتير طيبة عن جد بتجنن، هيك هادية وبسيطة. عجبكم العطر تبع اليوم. أنا بنصحكم تشتروا منه نفسه، كتير طيب والله رائع. okay، إن شاء الله يكون عجبكم.